Rebonsoir. السلام عليكم. Bonsoir, mademoiselle Aïcha, qui داير الناس ديال فاس. بخير مزيان. صافا كلشي بخير، لا سونتي لا فامي. صافا الحمد لله. الله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. Alors mademoiselle Aïcha, qu'est-ce que tu as retenu في هادشي اللي شفنا دابا في هذا؟ غير شوفي، غير tout simplement عادي. شنو شفنا في هاد لا بارتي ديال الاولى؟ لا لومبا بترول ديال شافتها فاطمه هضرنا الجوي. لا très لومبا bien. بترول L'achat de la lampe à pétrole. Qui a acheté la lampe à pétrole? فاطمه Le الجويه. premier. C'est فاطمه Fatma الجوي. El-Bzouia, bien sûr. Voilà, Fatma وي El-Bzouia. Alors, qui était la jalouse? وي مسيو ريبيتا سي جو بلي. Qui était la jalouse? La femme jalouse. لا زبيده. C'est Lella Zoubida. Très bien. C'est très bien. Comment elle a réagi? Ou là, نقول لك أنا vrai ou faux. Maintenant, est-ce qu'elle a critiqué la lampe? وي Est-ce que Lella Zoubida a critiqué la lampe? Ou bien, Lella Zoubida a critiqué la lampe? Vrai ou faux? فغي. Vrai, très bien. Elle a préparé la tangia à Ma'alem al-Islam. Vrai ou faux? نون فو با Faux. Qu'est-ce طنجيه. qu'elle a préparé alors? يلا يلا courage. كوراج كوراج، ماشي مشكل ما تعرفيهاش، ماشي مشكل. مادموزيل ما تنسيش الخطا ديالك، راه بيداغوجيا الخطا، سموا بيداغوجيا على قبل هذا الخطا ديالك مادموزيل، كتسمى بيداغوجيا الخطا. الوغ سوا فيير دو تا فوت دو طون ايرور. العيب شنو هو؟ هو انه هي صوبت واحد الاكله نيسبا. شنو هي بالدارجه؟ الكرعين ولا شي حاجه بحال هكا. الكرعين. الكرعين. Très bien. Alors, mademoiselle, les pieds de mouton ou bien les pattes de mouton. Normalement, ce sont des pattes de mouton. علاش؟ حيت الحيوانات كنقول لهم لي بات. الحيوانات تيكونوا عندهم لي بات وحنا كيكونوا عندنا لي بيي. Alors, c'est une اش من فيغور دو ستيل هذه في نظرك مادموزيل؟ نقدر نهضر بيرسونيفيكاسيون. معاك هكا؟ Très bien, mademoiselle. برافو عليك وتحية للناس ديال فاس والسعادة والميدو وبن سوده. ها؟ يلا تبارك الله عليك سي تري برافو عليك، لا خوف عليك. شوفي مادموزيل، الا ما جبتيش قل من 18، الا ما جبتيش اكثر من 18 بلا ما تبقاي تهضري معايا. السلام عليكم. ميرسي. يلا الله يسخر الامور. Alors, chers amis, revenons à nos moutons. Revenons à nos moutons. بالنسبه للاخوان اللي كيطلعوا معنا دائما الله يرضي عليكم، نخليو الفرصه للاخوان الاخرين ان شاء الله. اي اون فا بارلي ان شاء الله. ركزوا معايا مزيان. بغى يطلع شي واحد مرحبا مرحبا مرحبا، واخا يخطا ما يخافش، ماشي غادي يقول غادي نطلع غادي نتحرج ولا مي كيلزايو ديابل لي زوتر. بالنسبه لينا حنا كنشوفوا الجواب ديالك. يلا وي فاطمه الزهراء. يلا فاطمه الزهراء باني عليك الامان. وكنتسنى اشرف الهاني. اشرف الهاني ما بغاش يطلع معنا داك الرابور. اليف ديالي من 3 اني كوليجيال.
يلا. Bonsoir, messieurs. Bonsoir, mademoiselle, tout va bien? La santé, le moral, la famille, tout baigne? Ça va bien, merci. Et toi? الحمد لله والله لا في نعمة شاملة. كنقولوا بالنسبة للأستاذ كنقولوا كنقولوا فو فوايي ياك غير باش أنه في إطار لا بوليتيس. برافو عليك مادموزيل. ألوغ السؤال مادموزيل اللي غادي نقول لك كومون كيف كومون فاطمة الفزيوية أكريتيكي لا لومب أ بترول، كيفاش أنه انتقدت هذيك لا لومب أ بترول أفوتر. ثلاثة الحويجات قالتهم اللي هما Oui, ديفالوريزونت. ماشي oui, مشكل monsieur, قوليهم j'ai لي مادموزيل. compris. Là. Parce que انت جالوز قالت لها نقول لك en français ou bien en arabe. En français, mademoiselle, puisqu'on va passer en français et puisque tu as la capacité de parler en français. Mademoiselle, سمعيني واحد القضية مزيانة اش كنقول لك. Oui, 48 دولة رائدة في مجال التعليم قالت لك لا بأس من استعمال اللغة الأم بالنسبة للمبتدئين، وكما كتعرفي بأنه حنا المغاربة قليل فينا حنا اللي ميتريزي بعدا لا لونغ avec tout le respect les francophones. علاش؟ لحقيتاش عندنا المبتدئين كتعاونوا شي شويه سي با غراف سي با غراف، ولكن دائما ما نطيحوش في ديك لا ميديوكريتي ديال انه نبقاو نشرحوا كلشي بالعربيه وكتميع. لا، الا لاحظتي مادموزيل انه كانت تستانس معاك باش تفيقي معايا بالعربيه، ولكن راه كنعطيك لا فراز بالفرنساويه باش ما كنكونش اوكي، ما كنكونش نطيح الدرابو ما خصوش يطيح مادموزيل، خصو يكون دائما كيرفرف، وهادشي اللي كنوصيو لي زيليف ديالنا. الوغ مادموزيل كيفاش كومون الا كريتيكي، كيفاش انتقدات، ماشي علاش انتقدت، ماشي بوركوا الا كريتيكي باسكو اللي جالوز، نو مادموزيل كومون كيف انتقدتها. قالت ثلاثه الحويجات خايبين على ديك لا لون. كيسكي لا دي مادموزيل، انا il نتعاون انا était, وياك ما تفكرش بزاف. il était critiqué الا dévalorisant, الا دي كوا برافو برافو برافو. comme une manière dévalorisant. Oui, comme une manière dévalorisante. Elle a dit, mademoiselle, attention, la première des choses, elle a dit qu'il y a un risque. Risque, risque. Oui, Il y a un risque de quoi? D'explosion. Boum. Il y a un risque d'explosion. وكاين عندنا واحد الحاجه اخرى اللي هو لو ريسك ديال اش؟ انسوندي. شنو هي الانسوندي مادموزيل عاوديها؟ incendie. لانسوندي Oui, ديال الحريق. incendie. يعني انه يعني هاد لا لومب هادي اللي شريتيها اختي فاطمه البزيويه، واش زعما ما غادي تفرقعش عليك؟ L'incendie. هذه بالمراكشيه. وقالت لها عاوتاني واش ما غادي تحرق لكش الدار؟ الحسد. وعاوتاني قالت لها راه واحد الريحه ديالها كتعطعط، الريحه ديال البترول كتعطعط. اوكي الوغ سي سا مادموزيل 3 فاسيت، ثلاثه ديال الحويجات اللي قالتها ديفالوريزونت باش انه تعيب لها الشغل ديالها. تبارك الله عليك مادموزيل والله يوفقك يا رب. Revenons à nos brebis cette fois, ماشي à nos moutons. تبارك الله على فاطمة. كوراج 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 كوراج، الثقة بالنفس. برافو عليك. بداو تيخرجوا لي كلشي بغا يطلع اليوم. باينه غادي نديروا اللايف الثالث اليوم، ما كاينش المزاح، انا وياكم والزمن طويل. الله الله الله. دابا بغيت الشباب ما فيا ما نهضر على هذا الشابيتر الثاني، بغيت كان شي واحد يقول لي هاد الثانيه الكبيره اشنو فيه. لا ديسباريسيون دو زين، ما عرفتش هاد لا ديسباريسيون دو زين اشنو فيها اخي الكريم. السلام عليكم. امين امين الصلحي فينك؟ ما بغيتيش تطلع؟ بون
الوغ عندنا الشباب نقدو هذا فوالا برافو. الدراري عارفين اوكي يلا بو امين سير على الله. يلا استاذ ديالنا يلا مجتهد ديالنا. Salut prof. اهلا monsieur Amin, ça va, tout va bien, la santé, passe le Alhamdoulilah. bonjour à la famille, passe le bonjour à toute la famille. كلشي بخير. الله يشفيك خير الحمد لله أستاذ. مرحبا مرحبا. Alors c'est monsieur Amin, la Oui. question posée là c'est une simple question, simple comme bonjour. La question c'est concernant la disparition de Zineb. Zineb c'est la fille de qui? De Rahma. La fille de Rahma, comment elle est? Elle est charmante et souriante, très bien. Charmante et souriante. Elle a un papa, n'est-ce pas? Comment il s'appelle son père? Driss Louad. Driss Louad. Quel est son travail? C'est un babouchier. Un babouchier, ça veut dire... Qu'est-ce que ça veut dire babouchier? J'ai jamais entendu ce... Il fabrique les babouches. Très bien, c'est un fabricant de babouches. Bravo, bravo, bravo. Alors, monsieur Amin, c'est très bien jusque-là, mais je veux parler de Zineb. Zineb, elle est disparue. Comment elle est disparue? Zineb est disparu dans leur RCF et se trouvait à Dar el-Qitan. برافو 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 خفيف ظريف جوج كلمات ماركا البيت رجع اللور. الي ديسباري رصيف. كيفاش تهضرات رصيف؟ بيان سور كانوا مشاو باش انه يديروا واحد السبوع يعني سيتي ان لا سيريموني دو نون او بيان ان بابتيم اوكي وديك الساعه اي سيت ايفابوري يعني هنا سيت اون ايبربول ايفابوراسيون. واش زين غادي تبخر؟ نو ميمكنش. ما غادي فوالا جوست ابري وكنقولوا عاوتاني اي سيت اونغلوتي. شنو هي اونغلوتي؟ كانوا واحد الرسوم متحركه قدام شحال هادي سميتهم لو موند اونغلوتي. تتقلبوا عليها في يوتيوب وغادي تلقاو واحد يجيكم حامض بزاف واحد حتى الجرافيك وداك الشيء قديم بزاف واحد الرسوم متحركه قدام سميتو لو موند اونغلوتي. ربما الدراري اللي هادي يكونوا عارفينها لي زونسيان. الوغ كو فوالا لو موند اونغلوتي. قال لك اسيدي بانه الي تي اونغلوتي يعني اختفت. وهنا شنو هو لو تيم اللي باين السي صلحي؟ Alors c'est très bien monsieur Amin. برافو أبليت البلاء الحسن. très bien. يلا هبه متحد يلا. c'est pas grave monsieur Amin, ça arrive. Salut. Mademoiselle, ça va كلشي بخير؟ Ça va, alhamdoulilah. قطعتي؟ لا اليوم ما نبانش ما نحشمش. نو قبيله قطعتي. Bon, l'essentiel pour nous, mademoiselle. ما تدوزيش عليا mademoiselle, ركزي معايا. هاد لا ديسباريسيون دو زينب شنو هو لو تيم اللي هو باين هبه؟ لا سوليداريتي. Très bien, la solidarité هي التضامن. كيفاش انه الناس les gens de Fès bien sûr
ils ont fait les mains et les pieds l'entourage وداخله فيها حتى لو بون فوازيناج. راه الجوره الزوينه، راه الجار قبل الدار. اتونسيون الشباب، راه الا سخر لك الله شي جار زوين راه كتقول الله يعمرها دار. الا كان شي جار ما نعاودلكش، يلا كتبغي سميتو كذا وتسمع الصداع وكتسمع كذا وكتسمع كذا، كتقول اللهم يا ربي كذا كذا. وكان الرسول عليه الصلاه والسلام كان عنده واحد الجار يهودي وديما كيحط حداه الزبل. حداكم اعزكم الله كيحط الزبل حدا الرسول. ونهار واحد النهار مرض هذاك اليهودي، هو يجي الرسول صلى الله عليه وسلم ويعود زاره، يعني عاده عياده المريض. ويقول ليه، قال لي كيفاش؟ قال لي انت ديما كنحط لك الزبل قدام الدار وكذا كذا، ودابا فاش مرضت جيتي عتيني. قال لي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سي لو بون فوازيناج مادموزيل. هادشي اللي علمنا الرسول عليه الصلاه والسلام. نسال الله سبحانه وتعالى نكونوا نتبعوا الخطوات ديالو. الوغ مادموزيل اش غادي نقولوا؟ منين زينب تصدرات فينا هبه؟ الصيف. باردون، في الرصيف، كارتي الرصيف. تري بيان، كانوا مشاو لواحد الاسبوع ومشاو لواحد فوالا. وابخي لا سيريموني دو نون، وابخي تودرات زينب. ملي تودرات زينب كلشي تيقلب على زينب كذا كذا. فين لقاوها مادموزيل؟ دار القيطون. دار القيطون. ايه، واشنو داروا؟ حركوا الفلوس. عطاو مقدمة ريال. عطاو المقدمه ريال، شكرا كوم ريكومبونس parce qu'elle a gardé la fille jusqu'à. Très bien mademoiselle, c'est très bien pour votre intervention. الله يسخر الامور. ما تنعسيش هبه، الله يوفقك ان شاء الله. الا جبتي قل من 18 غادي نسوبريميك وغادي نسوبريميني وغادي نسوبريماو ان شاء الله. Alors, revenons à nos vaches cette fois. Hein? شباب، حنا دابا بالضبط في زينب تودرات. اوكي. كيفاش؟ وي مسيو، شكون اللي يطلب يطلع؟ مرحبا. سالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. تو فا بيان؟ تو فا بيان، ميرسي بوكو. اش كنقول انا تو فا بيان. كملي. لا سونتي، لا فامي، لو مورال. تو فا بيان، ميرسي اي فو. الله يحفظك. الوغ مادموزيل، ما كيسيون بخصوص انه يبغى نحضر فيه. ماشي مشكل مادموزيل. شوفي، حنا راه ماشي نو سوم با دي فريمور ايسي. ما جيناش باش نستعرضوا العضلات على بعضياتنا. نو سوم ايسي بور فوز ايدي مادموزيل. و سي ان كوراج ميم سي l'écran est noir, je vois que le cœur est blanc. تحولت شاعر ميرسي هذا، مسيو. تحولت شاعر. الوغ مادموزيل، الله يرضي عليك، خوي راسك من البشريه. راه والله لا عتقك شي واحد وما عتقتي راسك. وعندك لي بارون والعائله ديالك وخوتك، الا كانوا شي خوت مزيانين. تنهضر معاك كونيسونس دو كوز. لا فامي ديالك ولونتوراج ديالك الصغيور هما لي فغي امي افيك او لا سونز او اس ولا اس بوحدها. لي زامي ديالك هما لا فامي ديالك. الله يرضي عليكم اصاحبي، الله يرضي عليكم. ركزوا مزيان هذه المساله. وواحد المساله اللي هي ديالنا دابا هي كيفاش فاش لقاو زينب، اشنو هي لا رياكسيون ديال لا مامون؟ انا سوجد راسك. Elle a été heureuse. الى ايتي اوغوز. ولكن في نظرك مادموزيل وشنو غادي تكون دارت؟ وجدات شي حاجه؟ لا، Elle a préparé un dîner pour les pauvres. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عليك. تري بيان مادموزيل. تري بيان مسيو امين الصلحي. تري بيان لوكسيمور جاري معايا. هذيك القضيه ديال ليكرون نوار ولو كور هذا ماشي ليكرون نوار. انا اش من فيغور دو ستيل هذه الشباب؟ هذا السؤال ما موجهش للبنيه اللي طالعه معايا، انما موجه لكم نتوما الدراري اللي كتكتبوا. اش من فيغور دو ستيل هذه اللي غادي نقول لكم؟ ليكرون نوار. L'écran était noir mais son cœur était blanc. L'écran était noir et son cœur était blanc. L'écran était noir et son cœur était blanc. شويه عليا
فيغور دو ستيل كاينه هنايا غادي نتعامل معاها بحال شي معادله رياضيه من الدرجه الاولى ولا الثانيه ولا اللي بغيتو. برافو عليكم الدراري. اي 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 ناضين. موتيفاسيون برافو عليك. موتيفاسيون برافو عليك. زيد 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 هنا زيد هنا زيد هنا. برافو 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 عليكم. سي محمد لو غران كومارا مشهور بكومارا مرحبا. سي الغازي دائما معنا. وي برافو برافو برافو. لا توسو مسيو عثمان الساقر حنا في لو 3 شابيتر اونتي تيست تري بيان. كلمتان متضادتان متباعدتان قضي الامر الذي فيه تستفتيان. وي الوغ سي لونتي اونتي تيز. بزاف ديال الشباب الله يرضي عليكم الشباب بزاف تيتخلطوا لهم ثلاثه ديال لي فيغور دو ستيل لونتي تيز لونتي فراز و لا بيريفراز. وي كنتمنى شي واحد يقول لي طلعني ويشرحهم لي بثلاثه. كنتمنى يشرحهم لي بثلاثه. وراه كاين واحد الفيديو في يوتيوب في لاباج ديال الفيسبوك رائع جدا ولقى بزاف ديال الاستحسان من عند جميع المتتبعين وحتى النسبه ديال المشاهده اللي شافتو انه زوين كيتريتي واحد المساله كلشي عانى منها. اونتي فراز اونتي تيز بيريفراز. يا سلام شنو الفرق بيناتهم بثلاثه. وهذا السؤال كنتسنى شي واحد يطلع ويجاوبني عليه ان شاء الله. مادموزيل السؤال اللي كنتي هو انه الى بريباري ان غوبا. ولكن ركزي معايا مزيان غادي نزيد لك واحد الحويجه. الى بريباري ان غوبا اش من غوبا بعدا دارت لهم الطنجيه فغي او فو. كسكس نو. برافو. واش هادشي كاع تبارك الله مخبياه ما شاء الله عليك مادموزيل. بريباغات واحد الكسكس وهي تهور الخضره وهورت اللحم. المهم الخضره كانوا هذا لدرجه انه الصديقات ديالها ايزون كريتيكي هذاك لو غاسبياج. الله شنو هو لو غاسبياج اختي الكريمه؟ غير من راسك بلا ما تقلبيش في ديكسيونير. هي هورات داكشي. تفاخر. برافو زيدي. لا شوفي ركزي معايا. دابا درت بزاف هورات الخضره. الاخرى العيالات صحاب قال لك عاتبوها علاش؟ عيقات على التبدير مادموزيل. تري بيان اللي كتب هنا التبدير الدراري. شكون اللي كتب التبدير هو لو غاسبياج. يسرى تري بيان مادموزيل. اليمن يسرى ما عرفتش علاش كتخبى. هو اليمن يسرى بانوا معنا هنا الشباب. الضياع تري بيان ارسيوس برافو. التضيع الله يغفر لك ولد الغازي. تضيع الله كيفاش تضيع هذا. عندي سميتو عندي كبور هنايا. برافو عليك الغازي والله الا كنحترمك بالله. الوغ غوفنون انو موتون. ميرسي مادموزيل. اش سماك الله؟ مالك منين؟ فاس. تحيه للناس ديال فاس من طقطق. السلام عليكم. وتحيه للمعقوده الفاسيه والحليوات ديال فاس والكعك ديال فاس. مدينه رائعه جدا ويعني اللي ما عرفش مدينه فاس يعني بلاد الحضاره. بلاد سي لا كابيتال سيونتيفيك. اتونسيون. والناس ديال فاس ما شاء الله. لا فاس ولا لونتوراج ديال فاس يعني حتى دوك حيينه ودوك النواحي ديال فاس ناس الله يعمر هذا وعاشرتهم زعما ناس مزيانين. الله يسخر الامور. تبارك الله عليكم اختي الكريمه. وعندكم واحد النويطه زوينه فاس كيقول لك عزيز وغالي نسبا. يلا الله يوفقكم بون شونس والله يوفقكم الناس ديال فاس كاملين. بارطاجيو الشباب مع لي زامي ديالكم اي حاجه على الراس والعين. الوغ الشباب شكون هاد اللبؤه ولا شكون هاد السبع هذا؟ بغيت نطلع الدراري حيت بداو تيطلعوا لي الدريات هنا. بغيت نطلع الدراري. طلع لي غير سي امين الصلحي. بغيت شكون اللي يجاوبني شي سبع ولا شي لبؤه. بغيت شي سبع الشباب يجاوبني على هاد الثلاثه اللي قلت لكم الشباب. اشنو هي لونتي تيز لونتي فراز ولا بيريفراز؟ شكون اللي فرق بيناتهم؟ يلا انس وادر سلطانه وكم ناعسين صاحبي. فين هما عندهم ما يقول؟ بانس صافا
بخير الحمد لله. ستر الجمال ديالك. لا لا الدار يلا ركز معايا. استاذ قلت شي سالي واحد البشرية. بلاتي قلت شي واحد أنس. يطلع يشرح لي شنو هو الفرق ما بين هذوك الثلاثه. واش ما أنس نمشي معايا خالص. ياك؟ يلا سي أنس بلا ما نهضر. استاذ لونشيتيز ياك لونشيتيز كيكونوا كلمتان متضادتان متباعدتان. شكون هذا المكلف هذا اللي خرج؟ Deux mots opposés, non juxtaposés. Deux mots Opposés, non juxtaposés. très bien. alors اش كتهضر لي هنا لونتيتيز. ولونشيفراز كتقول عكس ما تقصد. وشنو هي الاخرى؟ بيريفراز. لا بيريفراز. بيريفراز هي كتشونجي ان مو avec un groupe de mots. بحال دابا بغيتي تقول انت حكيتي معنا غير مؤخرا ما شاء الله. مراكش بحال دابا السد. برافو وي عطيني شي اكزومبل ديالها مسيو. السد جو فيزيت سميتها علاش لا في روج هي مراكش. Oui, au lieu de dire Marrakech, je vais dire la ville rouge. Au lieu de dire... Casablanca, la vie économique. Voilà, très bien. Je suis dans la boîte à merveille. Au lieu de dire le site... Bravo, Anas. جبدها. L'école coranique. Très bien, l'école coranique. وهكذا دواليك. très bien عليك. يلا با أنس. قلتيهم بثلاثة. برافو عليك أنس. نعم. ما عرفتش كي تسمع هاد لي كوا. نقص شوية. برافو. بقى معايا أنس. وي. أنس معايا. وي معايا. اشنو هي لوكسيمور؟ كلمتان متضادتان متقاربتان. دو مو اوبوزي. فرنساوي حتى ندوزو الجواب الفرنساوي. دو مو اوبوزي جوكستابوزي. Deux mots opposés juxtaposés. Très bien. Appelez chez exemple. Le voyant aveugle. Un voyant aveugle. زيدني ما عجبتنيش. ليش نفكر. Nuit blanche. Un sourire. Triste. Un soleil. Noir. Etc. Bravo عليك monsieur. Très bien. C'est Anas. بركة عليك. تنشوف هذاك مرتدي فينا هو. شباب برافو عليكم صراحة الله ما نخفيش أنه كنستمتع معكم. دوبلومون. ركزوا معايا. بالنسبة لزبيدة bien sûr Rahma, quand il a trouvé sa fille, elle a préparé un repas de charité. Un repas pour remercier Dieu, un repas pour les mendiants. Alors, un repas de charité, un repas pour remercier Dieu, un repas pour les mendiants aveugles. وشدوا هذاك البلاصه ديال طونت كنزه لا فويونت وما ينقيوها مزيان وما يسيقوها اغرونطو ياك ما كاين غير الماء يجيب الماء وما يدخلوا دوك لي زافوغل تسمع لك هذوك لي كان ديالهم. شنو هي لا كان؟ لا كان هي داك سميتو لا كان دون لا مان. اوكي هي لا كان دون لا مان هي داك العكاز دخلوا لي كان. الوغ دوكو فوالا هذا هو المسألة. الشباب دابا اون فا باسي ان شاء الله لهذيك المسابقه اللي قلنا. اوكي وغادي نشوفوا دائما لو بروميير كي فا ريبوندر باش نسهلوا علينا المأموريه، حيت الا بقينا كنديروا 4 غادي نبقاو تنحسبوا
وحنا ما فينا ما نحسبوا. اوكي اوكي كلشي معايا. كلشي معايا. إذن على بركة الله on commence. Voilà. على بركة الله on commence. شباب مستعدين؟ يلا ركزوا معايا. المجمر بالفرنساوية. المجمر بالفرنساوية كاين في لابواطا ميرفي وشفناها با مال دو فوا درناها. المجمر بالفرنساوية شفناها في فيغور دو ستيل وشفناها في بزاف ديال الحويجات. بغا زيرو محمد لو غران. La deuxième question. انا عارف غادي تكون غادي تحاش منا لا كونيكسيون. انا عارف استاذ انا راه كتبتها انا الاولى وراه ما طلعش كذا ولا راه ممكن نتمنى انه تاهما يتفهموا هذه المساله هذه. فوالا لا دوزيام كيستيون. Comment appelle-t-on comment appelle-t-on la période que prend un malade pour se reposer? Un malade pour se reposer. Comment appelle-t-on la période comment appelle-t-on la période